موت موت. هاي ليش شمر ال emerald؟ والله انت حقير، حقير انت. اي، موتوا، موتتهم اثنيناتهم. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ واليوم رجعت لكم بحلقة جديدة من حرب السرير. طبعا بالحلقة اللي فاتت للاسف يا شباب من حرب السرير على اخر game، يعني تخيل اخذتوا ال game واخر شيء التسجيل ما سجل، وانا طبعا رقعتها بالمونتاج. بس المهم بهذا الفيديو راح نرجع وننتقم من اللي جلدونا، وراح ناخذ game ان شاء الله بالتصوير. هسه كل شيء مضبط، وان شاء الله ابد ما راح ينقطع التصوير. فقبل بداية المقطع حط like واشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، وخلونا نبلش يا جماعة. فطبعا راح نلعب حرب السرير يا شباب. انا بالحلقة السابقة يا شباب لعبت 4 ضد 4 واخذت ال game، بس هالمرة لا، راح نصعب الموضوع شوي ونلعب 4 ضد 4 ضد 4 ضد 4، يعني 16 واحد، 4 ضد 4. okay، فهذا ال map مالتنا اللي هو اسمه Archway او هيك، والله ما ادري. المهم ان شاء الله هذا ال game راح ناخذه بنسبة 100%، من اول game راح ناخذه، يعني easy طبعا. okay، 3 2 1، بلشنا. هاي قبل اخذوا الموارد حتى ما لحقت. okay، صديقي يقول someone defend، يعني اي واحد يدافع، يعني راح اقول له me. والله شباب شكلي انا راح اصير مدافع. okay، والله كفو صديقنا سوالنا حجار. okay، والله شكله ذاك معرق صديقنا، راح اقبل عليهم. oh my god، حسدته. الله، اسف اسف، طاح بالهذا. ها لا، هذا غير واحد. اوه، صديقنا تضارب. خلي اشتري درع. ما اقدر هسه اشتري درع. لا لا، اجوي، بس اريد درع. oh my god، ما راح الحق يا شباب، ما راح الحق. شوف هذا معرق. oh my god. okay، هجموا علينا، هجموا علينا يا شباب. لا، راح يكسرون الحجار. oh my god، ابلع، موت موت يا شباب. لا، راح يكسر. اي، okay، الحمد لله يا شباب، ما قدروا، ما قدروا. والله nice. شفتوا؟ قلت لكم انا اعرف ادافع، انا مدافع جيد. خلي هسه اخذ هذه الموارد، خلي اشتري لي بيها درع، خلي اشتري لي درع من حجر، حديد اقصد، واشتري لي سيف. okay، رجعوا رجعوا يا شباب، رجعوا بسرعة بسرعة. اشتري اشتري اشتري. ابلع، موت، طير. هاي مطار، حرام والله، متنا متنا، والله حرام، ما عندي حتى موارد. يا الله، شوف هذا مسوي، والله ما يعرف يلعب. والله جلدتك قبل شوي، يا الله جلدني. wow، شلون؟ okay، بلشنا ال game الثاني يا شباب. oh my god يا شباب، بس اثنين احنا. هاي وين راحوا اصدقائنا؟ يا الله. okay، دخل. okay، حلو حلو، جانا صديق. oh my god، شوف شوف الازرق، شوف الازرق. ها نفسه بال game اللي فات يمكن، هم لابس اسود. oh my god، طاح. حسدته يا شباب، لازم احسد العدو تعرفون. okay، شوف شوف شوف، نفسه نفسه، والله يمكن نفسه اللي ابو الاسود. والله لازم ننتقم يا شباب بهذا ال game، لازم ننتقم انتقام شنيع. okay، طبعا من الاشياء المهمة لازم اشتريها اللي هي هاي ال shears. كانه اجوي ناس، والله ما سمعت صوت اي والله الاخضر. oh my god. okay، خلي يرجع، خلي بعد احسن. تدرون راح اضرب. ايش صار؟ ايش صار يا والله كذب شلك؟ ليش ضربته فوق نزل جوا؟ okay، حلو، اكو مصعد من هنا. خلينا نروح نشوف الاخضر، خاف يجي حتى اوه، نروح انا وصديقي. تروح؟ والله ما ادري. امشي امشي، نروح، امشي شباب. الله اكبر، اهجم اهجم اهجم. والله كذب يا شباب. okay، احتمال يسوون هجمة مرتده. اي، okay، كفو صديقي. لا حرامات، والله لا انا موجود كان جلدناهم. المهم خلي ارجع اجمع موارد. يا الله، اقعد سنه. okay، والله كفو صديقنا، جاي يجهز السرير وجاي يحميه بكل ما عنده. okay، شوف الدفاع مال الاخضر، والله جاي يطورون منه، بس مستحيل يوصل لدفاعنا، بس جاي يطورون من اوه، اجوا يا شباب، اجوا يا شباب. خلي اشتري سيف. okay، سيف حديد اشتريت طبعا. يا ساتر، بدا القصف. oh my god، ضربونا بهاون يا جماعه. وين نزل؟ ابلع، موت موت موت. لا، شلون؟ والله كذب، والله ما ادري شلون يضرب بهاي السرعه. المهم جلدناه. okay، اخاف لا واحد يطلع مكمبر فوق، والله يغدر بينا. شوف هناك جاي يباوع. هاي امشي. okay يا شباب، خلي اطور مالتي ال pickaxe، سويتها بعد gold، وهم اشتري لي هاي الانفجاريات ونروح ننتقم يا شباب. Narrator. ننتقم. Narrates إيش؟ all. المهم يا شباب هسه راح نروح. لا، هجموا. okay، عبالي هجم، والله هجموا هجموا. موت، خلي اطيره بر. okay، طاح طاح. wow wow، خلي اهجم يا شباب، خلي اقصفهم من بعيد. لحظة لحظه. okay، اهجم. okay، finish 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 finish. حلوة حلوة حلوه، بس لو يجي صديقي، بس لو يجي. ها، جاي يسوون؟ جاي يباوع، جاي يطفي الحريق. اجب، استغل فرصه، استغل فرصه. لا، متنا، متت. لا يا شباب، والله اخ، ما عرفت اهجم. okay، ما اعرف ايش جاي يسوي صديقي. ها، شكله مال قصف، حتى ما يضربوها ما تجي بالسرير، تجي هنا. فخلينا نشوف. طبعا اي، لا والله محظوظ يا اخي، محظوظ. اجلده، يضربه، ما عندنا. oh my god، تعال تعال، مسوي بيها بطل. شوف دمه 15 بس، مستحيل يقدرني. تعال، مع انه اني سيف خشب. okay، والله شكرا شكرا، هاي شكرا. اقدر هسه اصعد له، اصعد له، ابلع. okay، wow، المحظوظ يا شباب. ها، شلون يجي انتحر؟ اي صديقي، اصعد له، اصعدوا له يا جماعه، اصعدوا له. موت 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 موت. okay، طيرته، موت. okay، حلو حلو، طلع حتى صوت خنزير من مات. بابا، الازرق هجموا على الاخضر والاصفر طبعا صديقي. okay، فلشوا الاخضر، yes، مع انه مو احنا، بس المهم على الاقل يعني بقوا بس الازرق ضدنا. هسه الاخضر يخلصون عليهم. طب شنو؟ iron golem. باع باع باع. والله يراد اشتري iron golem، بس المشكلة ماكو iron. oh my god، جانا يا شباب، خلي اكسر الطريق. موت. هاي والله محظوظ يا اخي، محظوظ. باع باع. okay، مات. هاي شلون مات بالجو؟ شلون مات بالجو؟ ما اعرف، بس على العموم خلي اكسر الطريق حتى ما يجونا. شوف شوف، حتى ما يصير عليهم سهله، ما تصير عليهم سهلة الجيه. okay، wow، شنو هذا البناء؟ شلون متنا؟ متنا يا جماعه. هاي، وخر وخر. احاول احمي السرير، احاول احمي السرير. موت. طبعا حطوا iron golem، بس ما ادري منو حطه. موت. لا حرام، موت يا اخي. شوف شوف، عنده درع diamond. okay، بلشنا يا شباب من جديد، بس هالمرة يا شباب ما راح اشتغل بس دفاع، راح اشتغل هالمرة هجوم، لان سخافة الدفاع. يعني شفت دفاعاتنا ايش قد قويه، واخر شيء كسروها بكل سهوله. okay، والله nice. يعني كم game كلها شباب يدافعون. اشوف الحلقة اللي فاتت ما حد يدافع. هسه على طول يا شباب نبني بيت للنص، او مو بيت، شنو يا هو بيت؟ شنو؟ طريق يا اخي او جسر. شوفوا يا شباب، هاي ال fast bridge يسموه. هذا مو عبالكم ما اعرف اسوي، اعرف. كنت اني كلش معرق يا شباب بهاي اللعبه، بس اني نسيتها، تركتها فترة يعني. وخر وخر اني يا ابني، وخر. okay، اتوقع، oh my god، اجانا الاحمر. والله اني اوريك، ابلع. هاي والله محظوظين كلهم، كلهم محظوظين. شلون؟ والله مستحيل، سريع بالضرب يا اخي. والله اكيد ال ping عنده نازل. اي، شوف ping ه 9، ما ادري قد. هاي هجموا علينا. لا تقول لي حط، لا تقول لي حط TNT. ما يلحق. لا، ما ابلع ابلع، سوي بيها محترف يا اخي. ping ه كلش نازل، يعني اكو واحد. هاي شو بسرعة هجموا. موت. والله جاي اتنقل يا جماعه. موت. لا، شلون هيك سريعين؟ والله سريع. اي، موت يا حبيبي. اني اجلدك، مع انه ping ي عالي شوي، بس اجلدهم يا اخي. شنو هذا؟ ping هم كله اقل من 10 حتى والله. okay، رجع رجع هذا. okay، موت. فجرته فجرته فجرته. اي، هاي والله هاي اللعبة كلها كذب وخرافات. شلون هيك؟ والله ما ادري. شوف، والله اتحداك تنزل، اتحداك. هي والله يمكن عنده TNT. لحظة، اجى صديقه، عنده pickaxe طبعا صديقه. خاف لا يقمزون علينا، خلي بس. متنا. wow، شوفوا شباب، oh my god. موت موت. والله اتحداك، اتحداك يا شيخ، والله اتحداكم. نال اسطوره. هاي شوف شوف البناء مالتهم يا اخي، شنو هالمعرقين؟ والله تركت اللعبة ما ادري كم شهر ورجعت لقيت الدنيا محترقة. يا الله، تلقى هسه شو عنده؟ لا تقول لي عنده TNT. لحظة، هاي هاي، واحد مخفي، واحد مخفي يا شباب. شلون؟ والله حرام ما شفته. شوف شوف، هيانا هيانا. موت. هاي انكتل يا شباب، والله ما اعرف شلون. هاي ما انكتل ولا شي، مسوي لي فخ. ابلع، موت يا اخي، والله كذب. okay يا شباب، بلشنا بال game الرابع يمكن، والله حتى نسيت. المهم، هاي هاي مش مرقص. هاي ليش تاخذه يا اخي؟ كسروا السرير مال اخضر. يا الله، يلا يلا، سوي سوي السرير بسرعة بسرعة قبل ما يهجمون. انا طبعا استراتيجيتي معروفه، اشتري اول درع iron وبعدها اهجم. okay، صار عندي 12 gold. هسه نشتري شوي بلوكات والتفجيرات ونشتري اللي هو السيف. الله يستر يا شباب، الازرق الازرق هجموا علينا. بس اخاف لا اضربه بانفجارية وما يوقع. اي، طاح يا شباب، مات. حلو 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 حلو. طبعا بقت عندي انفجارية واحدة. okay، حلو، طيحة. وهذا خلي افجر سريرهم. بابا، ايش صار؟ من ضربنا؟ لا تقول لي مالتي. لا لا، مالتي راحت عليها. okay، هجموا عليهم. والله الاصفر كلش معرقين. باع الحرب العالمية اللي صارت. لا، كسروه. oh my god. لحظة، هو انا بس الوحيد اللي لابس درع iron؟ شو كلهم بدون دروع؟ okay، اجونا الاصفر، اجونا. هاي من جهتين هجموا. متنا متنا يا شباب. لا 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 يا اخي، لا. okay يا شباب، قررت انه راح ادخل 4 ضد 4 فقط. والله كلش صعب، هاي محترفين. okay يا شباب، بلشنا 4 ضد 4 فقط. اوه، والله ال map كلش حلو. بقى هاي الشجرة، انها شجرة والله شنو، شجرة الجليد. نعم، مجمدة والله من البرد. المهم يا شباب، راح اصير مثل المحترفين، العب هاي اصير ما اشتري درع وكل شيء ما اشتري، بس سيف حجر. والله حتى يمكن سيف حجر. المهم مو لهالدرجة. ايه، هاي شنو؟ الموارد كانت طايحة بالقاع. خل اشتري طبعا golden apple واشتري تفجير. ما اكو تفجير، فطبعا نصير مثل المحترفين، نشمر الموارد بالقاع. بس المحترفين مو لهالدرجة، طبعا لازم يغلفون السرير. لحظة، انا كم مرة قلت كلمة طبعا؟ يا اخي اكره هاي الكلمة، بس ما ادري ليش اقولها. okay، طبعا صور. يا الله، هم قلت طبعا. okay، صار طبعا. والله مستحيل ما اقدر ما اقول هاي الكلمة، لو القى لها بديل، بس ماكو حرفيا. okay، صار اشتباك عنيف جدا، بس لو اقدر اصعد. هاي، okay، طايحة. okay، خلي احط هنا بلوكات. والله قمصني هاي، والله حرام. الا ارمي ال emerald حتى ما ياخذ. هاي، ما انرميت. okay، صار اشتباك يا شباب، جلده صديقنا. oh my god، موت موت. هاي ليش شمر ال emerald؟ والله انت حقير، حقير انت. ايه، موتوا، موتتهم اثنيناتهم، موتتهم اثنيناتهم يا شباب. خلي اشرد. اقدر انط منه؟ okay، اقدر انط منه بعد. والله اجى الاحمر. خلي اخذ ال emerald واشرد لبيتنا. اشرد. شوف شوف شوف، الموارد كلها مطشره بالقاع. ها، خلي اشتري golden apple يا شباب واشتري عندي سيف. لا، هجمة علينا، هجمة هجمة. لا، okay، الحمد لله جلتنا. هاي عندي اثنين emerald، بس ما اعرف شنو اسوي بيهن. هل اقدر اشتري سيف؟ تخيل. هاي لا بكلاذ، فرق emerald واحد. لا، هجمة. موت موت. wow، على وشك، على وشك يا جماعة. وينكم يا اخي؟ وينكم؟ هاي هاي، جاي تسوي انت؟ ايش جاي تسوي؟ موت موت. okay، جلدناه. هاي، جلدناه يا شباب. خلي هسه نروح لهم، نروح نفلش مالتهم السرير. موت. okay، اثنين. لا، ما اقدر، ما اقدر، ما اقدر. لا لا لا، اشرد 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 اشرد. okay، شردت. والله ما اقدر يجلدني. okay، شوف شوف، هاي والله حرام، ما ضبطت الحركة يا اخي. شلون؟ شوفوا يا شباب، انا اوه، باع الموارد يا شباب، باع شوف اني كم kill؟ 5 kill. والله هواي، 5 kill. شباب، اشتريت درج، ما ادري ليش، بس هيك احاول اشوف هل مفيد بالدفاع لو لا. خل اشوف. والله ما ادري مفيد. ها، ما يقدر يكسر منها، بس من فوق لازم. شباب، احاول اني راح اكسر سرير الازرق، محاولة. ها، لان انا ولا مرة مكسر سرير، ما اتذكر اصلا شو وقت كسرت سرير. و emerald. هاي الغدرة، الغدرة، الغدرة. موت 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 يا اخي. okay، فوق. اوه، صديقي فوق هاي. okay، خلينا نروح نساعد صديقي بالهجوم. oh my god، إيه. تسلل تسلل تسلل. ايه، جاي يكسر. لا لا، كشفانه كشفانه يا هو. والله ما ادري شلون اموت جلتشات. okay شباب، لازم اشتري، اطور هذا ال pickaxe لازم، وهم اشتري التفجيرات. يعني لو عندي تفجيره واحده كان هسه دمرناهم، بس حرفيا ماكو، موارد قليله. والله nice emerald. هم غريبة، ابد ما جاي يهجمون، بس احنا. يعني هجموا قبل شوي، والله رادوا يكسرون السرير، بس ما ادري ليش ما كرروا الهجوم. هجموا. والله ما ادري، حسدت نفسي، ما ادري حسدتهم. لك بعد طريق، ايش علوه هذا؟ اكيد مجنون. لا، لا تقول لي عندهم TNT، لا تقول لي عندهم TNT. لحظة لحظة، هل اشتري تفجيرات؟ okay، ما ادري وين راح. المهم يا شباب، والله يمكن عندهم TNT، لان من كل هالمسافة يعني يمكن واحد من فوق يجي يفجر TNT والباقين من جوا. Oh my God، حطوا خطه ذول، حطوا خطه ذول. okay، هجم. المشكلة ما اقدر اضرب تفجيرات لان مالتنا الطريق هذا. او لا، تدري، اقدر ارمي، اضربها فوق. okay، طاح. حلوه هاي، طاح يا شباب. okay يا شباب، هجموا، هاي هجموا. okay، تعال تعال تعال. اوه، حشروه شباب، حشروه. ها شباب، والله يمكن راح اخذ خمسة مثلا او اربعة. ها، شو عنده هنا؟ ايش جاب هنا؟ شلون ما مات اصلا؟ لا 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 لا، لا. هجموا من جوا ومن فوق. لا، هاي الحرامات راحت. موت موت موت. okay، جلدته. موت انت الثاني. لا يا شباب، احموني، بس اني لا قاتل. والله حرام، لا يكسرون السرير يا اخي. لا لا، ما يلحقون يكسرون. بعد التفجير الصار. هالشاب هنا ليش راح هناك؟ اوه، الله اكبر، شوف شوف مسوي بعد، نزل دمه واحد، ما ادري ايش قد مسوي بيها محترف. لا، شلون يا شباب؟ هم المخفي، والله حرام، هاي المخفي لازم يمسحوها. والله والله مستحيل، شلون؟ والله غشاشين، والله غشاشين كلهم اللي يستخدمون هاي الطرق. طبعا كلها اللي يستخدمون هاي الحرب السرير كلهم عندهم برنامج يضرب من واحد. عبالكم ما اعرف؟ والله اغلبيتهم غشاشين. على العموم يا شباب، هذه يمكن ال game الاخير، وال game ان شاء الله نفوزه طبعا. لا عبالكم ال game الاخير وما نفوز، لا، فوز. شوف شباب، شوف هذا راح وبدون ما نحمي السرير. okay، زين، هذا راح يحمي مع حماية بسيطة كلش. هاي هذا الازرق، الازرق منو؟ شلون الازرق باني هاي؟ هاي مسوي فخ، مسوي فخ. موت موت، مسوي لي فخ، مسوي لي فخ يا شباب. الحمد لله قدرت اتدارك الموضوع مباشرة. او شباب، هاي اجتني فكرة شيطانية انه راح استخدم هذا المشروب مال الاخفاء. طبعا ما اعرف شنو هذا المشروب، بس راح اشوف هل يبيعوه بالسوق. يمكن والله يبيعوه بالسوق. خلي اشوف، اروح للسوق. طبعا عندي اثنين ثلاثة emerald، اتوقع تكفي حتى اشتري هذا المشروب. oh my God، لا لا لا، ما اريد اموت يا شباب، ما اريد اموت. عندي emerald، كلش نادر ال emerald، كلش صعب اجيبه. شباب، جاي اشوف شي. شنو هاي؟ شنو هاي؟ هاي والله ما ادري. okay، نشوف المشروب. اوه، باثنين emerald بس، بس والله كلش رخيص. كم ثانية؟ 30 ثانية بس. والله شوي صعب يعني، خطير باستخدامه، ولكن هسه انا اعرف شلون. اول شي لازم اشتري اللي هي قنابل، عندي حلو، وبس اطور ال pickaxe، اهم شيء اطور ال pickaxe. بس راح اشتري هاي الكماشه يا شباب اول. اوه، هجموا علينا، هجموا علينا طبعا. لا والله حرام، شنو هاي يا اخي؟ جبت العيد. لا لا لا، اي، استلموا استلموا. هاي استلمناه. ذاك شمر علينا واحنا جينا واستلمناه. okay، طبعا ما ادري ليش تطفى الكاميرا دائما هيك. موتتني يا شباب، موتتني. والله معاناة من اصور فيديو، معاناة. المهم يا شباب، خليه اشتري. اوه، ما اقدر اشتري مشتري انا واحدة. خلي اشتري يا شباب اللي هو هذا ال golden apple. okay، راح يهجم يا اخي، اريد اهجم دار يا اخي، اريد اهجم. okay، جلده صاحب هاي. okay، طاح هو من نفسه طاح، بس صاحبنا ما ادري شلون ما يقدر يطيحه. لا، راح يهجم واحد. والله راح اضم المشروب مال هذا هنا حتى خاف اموت ما يروح من يمي. خلاك golden apple. okay، هجم يا شباب. لا تقول لي عنده، لا تقول لي عنده TNT. لا، ان شاء الله ما عنده. طبعا ما ادري ليش يبني لي فوق. اجلده اجلده اجلده. موت موت موت. okay، ضربة واحدة. okay، حلو، ضربة واحدة ويموت على طول. okay يا شباب، راح نبدأ بالعملية مال الهجوم. okay، لازم طبعا ازبن اني واشرب المشروب بحيث ما حد يدري بيه. هذا شوي قوي. لا لا، والله اتحداك، ما تشرد، ما تشرد اليوم، ما تشرد. لا يا شباب، لا، بعون. متنا متنا متنا. والله اوري، انا اوري. لحظة، لا، مو مشكلة، مو مشكلة، مو مشكلة. انا راح اشوف، راح اشرب مشروب الاختفاء وانا اوريهم، انا اوريهم. شوف شباب، هاي كسرت السرير يا noob، يا منوب، كسرت سريركم. اي، ما بقى بس واحد ضدنا. هاي والله سعيد، انا حاليا سعيد لان اول مرة اكسر سرير. خلي اشتري درع يا شباب واشتري. okay، عندي كل شيء والله والوضع تمام. اشتري اثنين انفجارية. يلا، وين؟ اذا انت رجال تعال. والله هسه تلقي زابن هيانه. okay، والله اتهمته، بس انا علمه. لحظة، انا علمه. تعال. تعال، وين تريد تشرد؟ وين تريد تشرد؟ okay، اريد باع تسوي مالته المقر مالتنا، المقر على اساس مالته. فزنا، فزنا يا شباب، فزنا. جبت 6 kill. لحظة، 6 kill، 6 kill يا شباب. شوف هذا التنين، ابلع. هاي ليش ما اني فوق؟ قال انا اكثر واحد المفروض يعني لعبت وهاي. ف okay يا شباب، وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. طبعا اخذنا بثارنا وانتقمنا من اللي جلدونا، وما اتوقع راح انشر بعد عن حرب السرير، بل راح انشر عن حرب البيض. بس ينفتح عني الحظر من server كيوب كرافت انشر عن حرب البيض وناخذ وننتقم يعني. ف okay شباب، وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. انتظرونا بسلسلة برمضان خرافية، يعني ان شاء الله راح تدمر اليوتيوب. فوصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. لا تنسون تحطون like وتشتركون بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، ومع السلامة.